non, c'est pas vrai. Ça, c'est pas vrai. Un Angolais, un Akad, là, c'est pas vrai. Les joueurs, c'est des joueurs professionnels, des joueurs, on leur a pris les billets تاعهم, خذوا التذاكر تاعهم بعد المقابلة الأخيرة لأنه كان فيه الوقت كافي جدا بعد المقابلة الأخيرة يلتحقوا بأنديتهم. هذو سي دي جوار بروفيسيونال، يعني تصوروا لو كان اللاعب هذا البروفيسيونال ما راحش في اليوم هذاك، كان يستنى ممكن حتى لليوم ومازال ما دخلش للفريق تاعو. هذو سي دي بروفيسيونال، تعرفوا الظروف اللي جاوا فيها ديجا من الكلوب تاعهم بكل تقريبا، وبالتالي لازم شويه نتفاهموا الوضعيه هذه، ما نخلوش نطلقوها فقط للشائعات والى اخره.